رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. في حلقة النهاردة هنقول لكم عن تفاصيل مسلسل باب الحارة الجزء ال 14. وقبل ما نبدأ أعزائي المشاهدين بتمنى تعملوا لنا لايك للفيديو ده وسبسكرايب للقناة وتفعلوا جرس التنبيهات عشان كل جديد يجيلكم أول بأول. ونبدأ حلقتنا بالصلاة على النبي. مسلسل باب الحارة هو من أنجح وأفضل المسلسلات في سوريا والوطن العربي، وبتدور أحداث المسلسل في إطار تاريخي بسوريا، وأحداث الجزء الأول من المسلسل كانت بتدور في حارة الضبع، والمسلسل اتقدم منه 13 جزء، وال13 جزء قدروا يحققوا نجاح جماهيري كبير جدا لما اتعرضوا. وفي الجزء ال13 بقى كانت بتدور أحداثه بعد زوال الانتداب الفرنسي وإعلان سوريا دولة مستقلة. وهيشارك في الجزء ال14 من مسلسل باب الحارة عباس النوري وصباح الجزائري وفادي الشامي. والجزء ال14 هتدور احداثه عن فترة ما بعد استقلال سوريا، وكمان بالاضافة لمجموعة من الخطوط الاجتماعية. ولكن هنا السؤال بقى، هل الجزء ال14 من مسلسل باب الحارة هيكون بنفس مستوى الاجزاء الاولى من المسلسل ولا لا؟ ومسلسل باب الحارة الجزء ال14 من المقرر ان هو هيتعرض في رمضان 2025، وهيتم عرض الجزء ال14 من مسلسل باب الحارة على قناة MBC. اكتبوا لنا كومنت وقولوا لنا ايه اكتر جزء بتحبوه من اجزاء مسلسل باب الحارة. وكده تكون انتهت حلقتنا النهارده، واشوفكم على خير في حلقة جديدة، وسلام.